صاحبي وانت في سنه ثالثه؟ في سنه ثالثه. في حاجه ولا ايه؟ لا عليك، اصلا مش عارف اعدي ازاي من الساعات المعتمده دي، ومش عارف يعني ايه جي بي اصلا، ومش عارف اصلا اعدي ازاي اولى وثانيه اصلا، مش عارف اعمل ايه. طب قول لي. ايه ده؟ ايه مالك يا ابني؟ مش مستاهل. دي اسهل حاجه اولى وتانية دي. تعرفش انت اللي عديت بايه ولا مريت بايه؟ شفت حاجات انت عمرك ما شفتها في الكليه. يا ابني انا شفت حاجات والله العظيم ثلاثة انت لو شفتها. اقول لك ايه بس ولا اعيد لك ايه؟ ده كفايه ان انا كنت بحضر المحاضره بعديها بنص ساعه وكان بيخرجني عادي تاني، ما فيش اي حاجه، ما كنتش بحضر اساسا وكنت بنجح عادي. قول لي انت عاوز ايه بالظبط؟ بس انا عايز اعرف بس هو ايه الساعات المعتمده دي، وايه الجي بي ايه ده؟ مش فاهم حاجه، وانا اصلا مش عارف انجح ازاي. انت ازاي اصلا عديت من اولى وثانيه؟ انا ممكن اقول لك اللي محدش هيقوله لك. الحوار ببساطه انك تحضر وتذاكر وتيجي تمتحن. بجد والله؟ انا مفيش حد قال لي كده قبل كده خالص.